وعلي الخضر هي العليا، وكلمة أعداء الله وأعدائك السفلى إن شاء الله. إن شاء الله تدعس علي الواحد وواحد أعداء الله وأعدائك. الله ينصرك يا حبيبي يا ابن الحبيب. الله ينصرك ويحميك ويحمي شعبك. الله يحمي سوريا وقائد سوريا. الله جعلكم شاكف نخسوا بعيون أعداء اللي بيكرهوا بشار وبيكرهوا سوريا. شباب كونوا ايد وحدة، شباب كونوا قلب واحد. شباب أنا عايشة لدار فرنسا، مكان صرنا رغيف ناكله يا شباب. كنا نروح نسلق عشب ونحط له حبة ملح وناكله من دون زيت من دون خبز. يعطونا 3 كيليات على النفس بالشهر، نروح لصافيتها تنجيبي 3 كيليات واخذوا قواتنا. دير بالكم عليها يا شباب، حافظوا على سوريا وقائد سوريا، حافظوا على شعب سوريا، حافظوا، كونوا ضد اعداء الله واعداءكم، كونوا ضد اعداء الله اللي حرقوا القران. هاو يحرقون، الله يحرقهم، الله يحرقهم بجهنم وبؤس المصير، وهني لجهنم وبؤس المصير. اعداء الله اللي حرقوا القران الكريم، هودي بني ادمين، هودي الشياطين لعنهم الله، لعنهم الله. يا بشار يا غالي، يا حرزتي ومالك، والله غيرك قايد ما بيحلالك. الله يرحم روح ربك، الله يرحم روح خلفك، الله ينصرك وينصر سوريا وينصر شعبك. الله ينصرك وينصر شعبك يا غالي. الله جعلك شوكة نخس بعيون أعداء الله وأعدائك وأعداء سوريا. أنا بنت فرنسا يا شباب، أنا بحب فرنسا كيف عملت بالشعب يا شباب. الله يطول بعمرك. دير بالكم للحقراء اللي جايين تقتلوكم، اللي جايين تخربوا سوريا، الله يخرب عمارين، الله يجعل كيدن بنحرن ان شاء الله. الله جعلكم شاك تنقذوا بعيون الحريري وبعيون اللي يحاولوا يخربوا سوريا. الله يخرب عقولين، الله يخرب ارواحنا اعداء الله واعداء بشار، اعداء الله واعداء سوريا. يروحوا يحاربوا اللي يحاربوا القران، يروحوا يحاربوا اللي يحاربوا القران العصاب. هونيك يصيروا زلم. موجوا لسوريا قلعة الصمود، موجوا لسوريا قلعة الصمود، موجوا لسوريا بحافظ الاسد، موجوا لسوريا يخربوها بالشهر الغالي. نحن روحنا فداك يا حبيب، روحنا فدا سوريا وشباب سوريا، روحنا فداك يا بشار. الله يعيدك بالنصر ان شاء الله. الله يعطيك.